السلام عليكم غزالات، كنقول لاباس عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كما هنا الصوره هي ديك جاي لكم فيديو جديد كنغامر عليكم شي شويه، ولكن كنت كنوجد واحد الحاجه داكشي علاش غادي نشاركها معكم اليوم. كنت كنوجد البيت او الغرفه ديال امير ولدي، كنت كنوجدها ليه، يعني كنخرج من الصباح وكنرجع حتى العشيه. المهم كنقضي مسائل ديالي، واليوم غادي نشارك معكم كما شفتوا الغرفه ديالو خاويه. داكشي علاش الصوت غادي تقدروا تسمعوه بالجد ولا كيرجع الصوت. المهم حيدت كلشي، حيدت حتى الخوامي. المهم غادي نبدا ننظفها. اول حاجه تنظيفه خفيفه، يعني ماشي تنظيف عميق، تنظيفه خفيفه، وبمباشره نرجع ندخل داكشي الاخر جديد وداكشي الزوين. يلا المهم خليكم معايا ما تغبروش، يلا نجيبوا الحوايج الاخرين. ودابا خاصنا نجمعوا شعرنا باش نبداو الروينه ديالنا. كما قلنا لكم نضيفوا، وهذاك راه ما كيبغي الضحك وداكشي، خاص يجمع الواحد يجمع الشعورات والسوالف اللي عندها شي سوالف. كنخدموا على راحتنا. المهم نمشي نجيب المواد تاع التنظيف، نجيب المواد تاع التنظيف باش نبدا الروتين ديالي. المهم ما تنساوش من البسيمات، كما كنقول لكم الا عجبكم اي روتين ما تنساوش من البسيمات ديالكم. يلا خليكم معايا. كما قلت لكم غادي نجي الغرفه غادي خويتها، بقات لي غير هاد الناموسيه ديالو، بدلت لها الشكل ديالها كما قلت لكم، ولا كيخرج لي من الناموسيه. داكشي علاش المهم كبر عليها بصفه عامه وبدلت عليها. خليكم معايا. اللي بقات لي خرجه برا هي السجاده او الزربيه. تقدروا تسمعوا الصوت كيرجع لكم. وكما كتشوفوا دابا راه خويت البيت كله، حيت الريزو كلشي هذاك ستاء كلشي حيتو، كما الزربيه محيده كلشي حيتو. دابا غادي نبدا في التنظيف. المهم كما قلت لكم غادي نبداو دابا في هذا تاع التنظيف. غادي نحاول نحيد داك، لا نجيب لكم هنا شويه حدايا. غادي نحاول نحيد هاد اللاصق اللي هنايا، لانه صافي مبقيتش محتاجاه. ندير لكم هكا، مبقيتش محتاجاه، يعني نحيدو ما محتاجه حتى شي حاجه. واخا الزيوم خلينا ندير الزيوم ما سخيتش فيه، ولكن صافي كيف ما قلنا غادي نبدلو الديكور بصفه عامه. هذا كما قلنا كتشرو كديروا غير الماء، كتمسحوا الزجاج مزيان وديروا تخلوا شويه فاتك وكتلصقوا هذا اللي ما بغاش الريدوات وداكشي. شكون المهم كنعتذر بقات ما بندير شي فيديو ضروري كيصوني لي شي واحد سامحوني. كما قلت لكم غادي نرشوا دابا غير بشويه الماء باش غادي ندير لها الكل. غندير لها الماء، غادي ندير هذا واحد الدبانه. المهم كما قلت لكم، المهم كنهضر نسمعوا هذاك ما تسمعوش هو هذاك. نخلي فيه شي شويه الماء. خايفه تجيبني الربحه، انا شويه كبيره لي على المهم كما قلت لكم عرفت كما قلت لكم راه غير تدويزه خفيفه وصافي، لان راه كلشي غسلنا وسلقناه. حكينا شحال هادي دوزتو كما قلت لكم كلشي نقي والو حتى حاجه.
نخلي الشرج محلول باش بزاف ما ينشف ليا. هكا بزاف ندخل الفراش وكل. المهم نكمل هاد الأجوية ونرجع معاكم. صافي صافي. اولا لا كتبين نجيب واحد. شتي شنو كديري هادي؟ كتبين نجيب واحد بحال التليفون. شوفوا العلاقات كما قلت لكم. التليفون كان جاي ليا بغيت نمسحو غير كنجي تما هو جا ليا هو وديك اللعبه ديالو. المهم نكملوا الروتين ديالنا. واخا التليفون تا هو كتبدلو نخرج عليه، المهم ماشي مشكل. هادشي كامل غادي تعوضوا ليا في دوك البصيمات. وليتي عوينه خارجه فيا ما عرفتش هاد الايامات. ولا بس التليفون صافي ما يخلي ما يشري لي لا تليفون كيعطيني تليفون. نعاودو مره ثانيه وصافي نعصوها مزيان. غادي نخليه ينشف كما قلت لكم. دابا راه كندير الروتين، دابا دايره هاد الروتين مع 8 ونص بديتو. دابا شوفوا راه باقا الشميشه واخا هكاك اللي كيقولوا كنخرجوا بالماكياج ولا بالماكياج راه عادي. المهم كما قلت لكم واش موضوعنا. غادي نخلي البيت بماء ينشف ليا ورجع عاوتاني باش ندخل المسائل. كما قلت لكم نخلي لكم مفاجاه. شاركت معكم التنظيف هذاك الشيء ساهل. شوفوا هنا كيبان لي الحيط باقي فاسك. غادي نخليه غير شويه وينشف ورجع نكمل معكم. يلا نسيت حتى سديت الباب باش ينشف ليا هنا مزيان، لان كان حالنا شعله لا كليم ولا حالنا الشرجم لا. وانا نتفكر الباب نضرب ليه واحد المسحه خفيفه وصافي. دايره غير برودوي جافيل صافي. عرفتوا اليدين فاش كان هكاك. المهم باقا كنبان. وما نساوش هادي تاني تاع الضو. شفتوا المهم ها هو نقي لينا وصافي. كما شفتوا دابا الارض ديالها نشفت ليا. الشرجم تا هو سديتو لانه ولا كيدخل ليا الناموس. سديت الشرجم. المهم شاركت معكم غير واحد هاد الشكل تاع المخدات كيجيو غزالين. هما هو الريزو ديالهم راه غادي تشوفوهم لا فيديو. صبروا شويه. هنا كنوريكم غير الغرفه ديال امير كيفاش كانت. الدولاب بالنسبه للدولاب هذا الشكل اللي كان عنده في الاول، والسرير ديالو او الناموسيه ديالو كانت على هذا الشكل. هذا هي الصوره من قبل. المهم خوتي خواتاتي دابا انا ساليت الروتين ديالي كما كتشوفوا راه عيانه. ما عرفتش شحال ديال 11 ونص الليل باش يلا ساليت الغرفه ديالو. المهم كما قلت لكم الغرفه غادي نوريكم الا باقي عندي شي لقطات من الغرفه الاولى ديالو. الشكل ديالها كي كان والشكل ديالها دابا على الحالي. المهم كما قلت لكم بدلت ليه كلشي تقريبا كلشي بدلتو ليه. المهم نخليكم يلا غادي نبداو. كي قلت لكم كي كندخلوا مع الباب هو هذا. كان هنا واحد البلاكار محلول الشكل ديالو يعني ما فيهش البيبان.
الشكل ديالو هكاك داير. دابا خديت ليه هاد البلاكار هذا على هاد الشكل، بقى غير شويه السقف صافي. هادي خديتها ليه لانها كتناول كلشي ديكور ديال الزيون. هادي سله ديال الملابس، نورمالمون انا خديتها ليه سله ديال الملابس يقدر يجمع فيها الالعاب ديالو، يقدر اللي بغا. المهم كما قلت لكم البلاكار كيجي على هاد الشكل. غادي نشارك معكم بالديتاي شنو كاين لداخل. المهم نبداو بالفوقي. راه كما قلت لكم يلاه استفت راجلي يلاه صيبوا لي. هنا غادي تكون البلاصه ديال لي كوش ولانجات وداكشي كامل اللي كيستعمل باش نغير ليه الملابس ديالو. هنا كل ما يخص الحمام ديالو. هنا داكشي ديال الناموسيه ديالو او السرير ديالو. هادو بينوارات ديالو ثلاثه هادو يلا خديتهم جداد ليغات، خديتهم جداد على حسب التدواش ديالهم. الاخرين صافي قدامو. هادو خديت سريبيتات غزيولين، فوطات او سربيتات صغار خديتهم. هادو الحمام اللي في الفوق عزكم الله، هادو في الفوق، وهادو الحمام اللي عندي في التحتي. هادو سربيتات كتمسحي بهم اليدين هكا صغار، يعني بالزربه كل واحد ديالو بوحده. المهم كما قلت لكم هاد البلاكار هكا الشكل ديالو من الفوق. كنجيو لهاد الجهه اللي هنايا، هاد الجهه اللي هنا فيها هكا كيفاش رتبتها على هاد الشكل. رسم الاضاءه شويه فوالا دابا مزيان. رتبتها على هاد الشكل كما قلت لكم. هنايا حوايج تاع الخروج، هنا لي شورت، هنا السراول او البنطلون، هنا التريكوات كلشي، هنا البوديات ديال لتحت تيشيرت بوديات، وهنا كل ما يتعلق بالبيجامات ديالهم ديال الناس. يعني راه كاينين هنايا وكاين من موراهم. هذا هو الشكل ديالو. هنا في المجيرات كاينين 3 المجيرات زويون بزاف بزاف بزاف. هنا درت فيها دوك الشورطات القصار، هنا درت فيهم دوك الليبات ديال البرد، وهنا لي كول مونتي بحال هكا. كل حاجات كتكون منظمه كتجي غزاله. هنا الملابس الداخليه ديالو، هنا تقيشرات بحال هذا الشكل كنرتبهم، هنا الطاقيه ديالو او البوني ديالو كل واحد شنو كيسميهم. هادو هنا خاصه درت بهم غير صبيبطات ديال الخروج، يعني ما بغيتش نكثر ليه بزاف، ما بغيتش نشارجي ليه البيت ديالو بزاف بزاف بزاف. هنا هاد الباب درت فيه هكا، هادي مازال ما ساليتش، مازال ما غير كنجمع دابا وكنحط في بلاصتهم، يعني مازال ما رتبتهمش الترتيب بالمعقول. كل مره كنشوف الحاجه راه غادي نبدلها. هنا درت ليه لي فيست ديال البرد كل محطوطهم للفوق. دابا خديت وحده اخرى بحال هادي شريتها، هي نورمالمون كانت وحده، انا خديت وحده اخرى وصايبها لي راجلي هنا ما عبرش ليا مزيان. دابا غادي يهبطها، غادي ينزلها ليا هنا هكا باش ندير فيها الاخرين. وهنا كما كتشوفوا المخدات ديال الصالون ديالي اللي كنبغي نغير بهم ولا كنبدل بهم هما هادو. المهم كما قلت لكم تما غادي نعاود نجمع ليه الحوايج تاع البرد ديالو وكلشي. هذا هو البلاكار الشكل ديالو على برا غزيول، نفس ستايل اللي عندي في المطبخ ديالي، ونفس ستايل اللي عندي في السرير الغرفه ديالي ديال النوم، ونفس ستايل اللي دايره في الاواني ديال الضياف. المهم هذه هي الدخله كما قلت لكم. هو هذا الباب كنلقاو البلاكار هنا درت لي غير هادو بحال الكاميوات او طوموبيلات كيكونوا فيهم هذوك اللعيبات لداخل كيلعبوا بهم. وهذاك اللعيبه الكبيره في المارو اللي كنت شريت ليهم هذيك خليتها برا، ما بغيتش نعمر ليه الغرفه ديالو بزاف. هنا كاين هاد الطويبله ديالهم كل واحد والكتيب ديالو يلا خديتهم ليهم. هنا الطويبله ديالهم كيجلسوا هنا كيجلسوا كيقراو كيجلسوا كيتضاربوا كيتناتفوا الله يحفظهم. المهم هنا كاين هاد الكادر خديتو واحد الانصومبل غزال كيفكرني في المدينه ديالي اللي هي صويره. تحيه للصويرين كلهم من هنا وتحيه المغاربه فيما كانوا. المهم هذا هو الكادر جا انصومبل مع هادو كما قلت لكم. هذه راه غادي ندير ليه التصويره او الصوره ديالو من بعد ان شاء الله، وهذه الساعه او المكانه. غير بغيت دزت لكم من هنا لهنا غير باش نوريكم الانصومبل. هنا واحد السله ديال المهملات خديتها لي هكا بهاد الديزاين اللي فيهم هاد الرسوم، وهادي الطويبله حدا الراس ديالو. كومونديت يلا هذيك اللعبه ديال الفيوز او هذيك تاع الضو
اللي ما خاصهاش تبرونشا، لان كانت عندي وحده في الزرق ولكن ما بغيتش حيتها لانني هادو ما غادي نسدهم، ولا كيجر ليا البريز بحال هكا وليت كنخاف. راه هي هادي وحيدتها، غادي تشوفوها. هي هادي حيدتها حتى هي في الزرق اختي غزاله، ولكن حيدتها لانه كيجر ليا الخيط. علاش بدلت ليه الغرفه ديالو؟ لانه كيخرج ليا من الناموسيه ديالو بسلامته وما كيقدرش يرجع ليها، يعني الا بينات كينعس ليا في الارض. داكشي علاش خديت ليه غيرت ليه البيت ديالو. المهم نبقاو في نفس الهضره. كما قلت لكم تما غادي نسدو، كما قلت لكم عاصمه التليفون ديالي اليوم. تما غادي نسدو بواحد اللعيبات على حساب تاع الدراري الصغار كنشروهم، راه عندي نفس الحاجه تما. المهم غادي نسدو، غادي ندير غير الطوبله، غادي نحط فيها ديك الفيوس، راه غادي تجيني غدا ان شاء الله. هي واحد اللعيبات كيسدو بهم هنا بالبيبان باش الدراري الصغار ما يحلوش البيبان بحال هكا. كومونديتهم حتى الغدا وغادي يجيو نشاركهم معكم. المهم فين خليناه هنا، دابا غادي تشوفوا هاد الستائر او الخاميه او الريدو، كل واحد واش كيسميه. وهذا هو الناموسيه ديالو كما كتشوفوا. انا كنحماق على شي حاجه تكون اونصومبل، ماشي شي حاجه تكون في الشرق وحاجه تكون في الغرب. المهم الريدو جاني طويل، راه غادي نقصو، غادي نخيطو مازال. وهادي البوفه ديالو كيجلس عليها، يجلس هكا يلعب و الاستراحه ديالو. وهاد الطابيه دابا باقا عندي كنقلب على واحد الطابيه اخرى اللي غادي تكون ليا شاده ليا الغرفه ديالو من القنت حتى للقنت، يعني 3 متر كنقلب مازال ما لقيتهاش. داكشي علاش غبت عليكم هاد المده، كل مره كنخرج. المهم شوفوا هاد الريدو اللي حمقني بحال داك الشكل تاع الزليج القديم اللي كيكون في الديور، غزال حمقني. والمخده تاعو هي هاد الشكل حتى هي. المهم اعذروني على الاضاءه. المخده تاعهم هاد الشكل بالشاشيه ديالهم. المهم ما تخلعوش من هذا. المهم هو الشكل ديال الغرفه ديالو خفيفه، ما بغيتش نشارجي ليه بزاف. نقدر ندخل ليه هذوك الالعاب نحطهم ليه هنايا يلعبوا بهم، ولكن نخفيف ظريف وصافي. شي حاجه تكون سامبل كتجي زوينه وصافي. المهم قولوا لي الاراء ديالكم كي جاكم الذوق ديالي هكا خفيف ظريف. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، ولا عجبكم بطبيعه الحال ما تنساونيش من بصيمات غزالين بحالكم وهذا وكان. المهم كما قلت لكم الا عجبكم لا فيديو ما تنساونيش من البصيمات ديالكم والتشجيع ديالكم. الا ما عجبتكم شي حاجه في الغرفه قولوا لي، ماشي مشكل، على راس عيني. الا كان انتقاد بناء ماشي مشكل، نتعلموا، راه كل واحد كيتعلم من الاخر. اما غير هضره وكلام ما عندي ما ندير فيها. المهم كنحماق عليكم، كنتصل عليكم خوتي وخواتاتي، وما تنسوش تبارطاجوا ليا الا كان جات على خاطركم تبارطاجوا ليا لا فيديو ديالي مع الحباب ديالكم. هذا طلب ولكن ماشي ماشي اجباري. المهم انتم وخاطركم، الا عجبكم لا فيديو تقدروا تبارطاجوا ليا مع لا فامي، مع صحابكم، مع كل واحد عزيز عليكم. وكنحماق عليكم، كنتصل عليكم دابا 12 في الجوع خاصني نمشي ناكل. كنحماق عليكم. يلا المهم ندير لكم دوره خفيفه بحال هكا في الغرفه. انا اللي حمقني خلاص هاد الريزوات، وهذا حمقني بزاف. هاد فنيون فكرني غير بالصويره. شوفوا الشكل ديالو كي داير. يلا المهم ما كثرش معكم، بقيت نعزي عليا الهضره. يلا كنحماق عليكم.